واحد السلام عليكم أعزائي التلاميذ، عزيزاتي التلميذات. جدع مشترك علمي خيار فرنسي في تسجيل آخر. غادي نشوفوا في هذا التسجيل بإذن الله غنشوفوا l'étude de la stratification horizontale des végétaux، يعني الدراسة التوزيع الأفقي للنباتات. كنا شفنا في الفيديو السابق شفنا لا ستراتيفيكاسيون فيرتيكال، يعني من بين التقنيات ديال الدراسة ديال الميدان شفنا التطبق العمودي. في هذه الحصة بإذن الله أو في هذا التسجيل بإذن الله غادي نشوفوا التطبق الأفقي، لا ستراتيفيكاسيون اوريزونتال، التطبق الأفقي. هذا المحور هذا كتذكير كيندرج ضمن الفصل الأول اللي هو la réalisation d'une sortie écologique، إنجاز الخرجة البيئية. وهذا الفصل كيندرج ضمن الوحدة الأولى اللي هي ليكولوجي. كتذكير فقط باش نعرفوا شنو درنا في الفيديو الأول. كتذكير شفنا التعريف ديال ليكوسيستيم، يعني شفنا التعريف ديال الحميلة البيئية، وهذا غالبا كيتحط بين التعريف اللي كيتحطوا في الفرد الأول، تعريف الحميلة البيئية. شفنا كذلك كيسكو سا دير لا سورتي ايكولوجيك، تعريف ديال الخرجة البيئية. وشفنا كذلك شنو هما لي بوت دو لا سورتي ايكولوجيك، الهدف أو الأهداف من هذه الخرجة البيئية. Par la suite, déjà, nous avons vu les outils de la sortie écologique. شنو هما الأدوات اللي كنستعملوا في هذه الخرجة الإيكولوجية أو الخرجة البيئية. وشفنا كل أداة والدور ديالها، يعني خصك تكون على علم بكل أداة، يعني كل أداة شنو الدور ديالها، تكون عارف كل أداة. حيتاش في الفرد ممكن الأستاذ ديالك يحط لك يقول لك اعطيني لي زوتي، وكل اوتي اعطيني بيان سور الغول دو شاك اوتي، يعني تكون على الاقل عارف 3 ولا 4 ديال لي زوتي و لوغ غول. داكوغ. بار لا سويت شفنا لي تكنيك دو تيران، يعني شنو هما التقنيات ديال الدراسه الميدانيه. من بين هاد التقنيات شفنا كيف ما قلت لكم لا ستراتيفيكاسيون فيرتيكال، يعني التطبق العمودي. التطبق العمودي nous avons vu 4 strates. Nous avons vu ce qu'on appelle strate arborescent، طبقة الشجرية. شفنا strate arbustif، الطبقة الشجرية. شفنا كذلك strate herbacée، الطبقة العشبية. strate missunale، طبقة الحزازيات والأشنات. وآخر strate اللي هو souterrain، طبقة تحت أرضية. دابا هاد بيان سور لي سترات خصك تعرف كل سترات كيفاش كيتكتب، داكوغ، وشنو هي لي كاركتيرستيك دو شاك سترات. maintenant غادي نبداو ان شاء الله. on va commencer la stratification horizontale des végétaux. donc comme vous voyez, on a bien sûr la distribution ou bien la répartition horizontale des végétaux dans la zone entre Rabat et plateau de Zaïre. donc ملي كنقول la distribution ou bien la répartition horizontale هو الانتشار الافقي للنباتات. donc كيفاش منتشرين هاد النباتات بشكل افقي. هنايا اللي عاطين هنا entre Rabat et plateau de Zaïre. comme vous voyez, on a plusieurs types ديال les végétaux. d'accord. on a chêne البلوط الفلين، on a l'olivier, زيتون، تيزغا. on a plusieurs types ديال les végétaux. on va voir les questions. donc pour la première question, décrire la répartition des végétaux entre Rabat et plateau de Zaïre. ملي كيقول لك décrire c'est-à-dire يعني وصف، صف. la répartition هو انتشار، صف توزيع ولا انتشار النباتات entre Rabat et plateau de Zaïre. يعني ما عليك الا انك داكشي اللي بيان سور كتلاحظوا راه كتوصفوا tout simplement. هذا pour la question 1. الا جينا la question 1 هنايا بيان سور شنو كنلاحظوا اللي كاين في لا بلوبار ما بين entre Rabat et plateau de Zaïre. comme vous voyez عندنا chien liège. في la quasi totalité في la plupart ما بين la forêt du Tmara et plateau Zaïre, comme vous voyez, on a la plupart, on a la présence de chien liège.
alors que il était absent. إلا لاحظتوا هنايا هذا الشيء الليج راه ما كاينش، غير موجود في بلاطو دو مرشوش. داكوغ. وبالنسبه لوبسيرفاسيون الاولى ان اون اوبسيرف اون غراند بيوديفرسيتي دي فيجيتو. يعني ملي كنقول بيوديفرسيتي عندي واحد التنوع اللي هو هائل ديال النباتات. داكوغ. يعني كملاحظه اولى اون اوبسيرف لا بيوديفرسيتي دي فيجيتو، يعني واحد التنوع هائل ديال النباتات. اون شيليج، اون l'olivier, تيزغا و ainsi de suite، يعني plusieurs types ديال لي فيجيتو. alors que الملاحظه اللي غنلاحظوها على هاد سيرتو شيليج انه elle était présente dans la quasi totalité، يعني في الاغلب elle était présente. d'accord في la forêt entre Rabat et plateau Zaïm، mais elle était absente dans le plateau de مرشوش. d'accord. ما كاينش، الا لاحظتوا راه كاين حاضر في كاع المناطق الا هاد بلاطو دو مرشوش. هكا يعني داكشي اللي كنشوف انا كنلاحظو تو سامبلومون. يعني خصك تعرف غير العبارات باش تقدر انك دير ملاحظه. اون اوبسيرف. داكور و انسي دو سويت. La question 2. Proposer des hypothèses expliquant la répartition des végétaux dans la forêt. Proposer يعني اقترح des hypothèses فرضية. هاد الفرضيات راه ممكن تكون خاطئة، ممكن تكون صحيحة. بيان سور باش كتشرح لينا اكسبليكون، كتشرح لينا هاد لا ريبارتيسيون دي فيجيتو، علاش كاين هاد التوزيع ديال النباتات، شنو اللي خلى هاد التوزيع الافقي ديال النباتات. علاش مثلا هنا باغ اكزومبل شي ليج اللي تي بريزون في لا كازي توتاليتي مي اللي تي ابسون في بلاطو دو مرشوش. علاش هنا مثلا غائب هاد شي ليج. داكور. حنا غادي نحطو دي بروبوزيسيون، il y a plusieurs propositions. d'accord. on va voir les réponses. pour la question 1 كيف ما قلت لكم. donc هنا في la réponse عطيني le long de la coupe entre Rabat et plateau de Zaïm la végétation montre une biodiversité importante qui comprend le chien-liège, l'olivier, ainsi de suite. d'accord. on constate que يعني شنو كنلاحظ. on constate que le chien-liège était présent dans la quasi-totalité des zones sauf كيف ما قلنا dans la zone du plateau de مرشيش où bien sûr il était absent. يعني كيف ما لاحظتوا بلاطو د مرشوش راه ما كاينش عندنا هاد الشين ليج. la question 2. la question 2 كيف ما قلت لكم غادي on peut expliquer la répartition horizontale des végétaux par plusieurs facteurs. يمكن لينا نفسروا هاد التوزيع ديال هاد النباتات par plusieurs facteurs parmi lesquels on a les facteurs climatiques، يعني العوامل المناخية. يعني المناخ عنده علاقة بالمناخ، لا تمبيراتور، لي بريسيبيتاسيون، تساقطات، درجة الحرارة وانسي دو سويت. هادو كيتسموا لي فاكتور كليماتيك، العوامل المناخية. و بوتيتر سكون ابل لي فاكتور ايدافيك، العوامل التربوية كي اون غولاسيون افيك لو سول، يعني عوامل اللي عندها علاقة بالتربة. داكوغ. او بيان لا ناتور دو سول، يعني طبيعة التربة. وكذلك يمكن لينا نفسروا هاد التوزيع ديال هاد النباتات باغ لا بريزونس دو لو، وجود الماء. داكوغ. ربما هاد الشيء تليوج مثلا على حسب درجة حضور الماء، واش كاين الماء ولا ما كاينش في ديك المنطقة، ولا هاد النباتات كل نبتة عندها ظروف ملائمة ديال العيش ديالها. داكوغ. ou bien la concurrence entre les végétaux، يعني واحد المنافسة كتكون ما بين les végétaux، ou bien les toxiques sécrétés par quelques végétaux. il y a des végétaux. d'accord. عندي نباتات اللي تفرز واحد المواد سامة، تفرز سموم، وبالتالي بحال نقولوا ان مثلا كانت نبته واحده اخرى تحارب هذيك النبته بافراز سموم. يعني عندي بليزيور ايبوتيز هنايا درت لكم بيان سور كالعاده، درت لكم واحد قاموس عربيه فرنسيه باش تعرفوا كل كلمات، وهكا هاد الكلمات عربيه فرنسيه تبقى عندكم في المذكره ديالكم تسجلوهم باش يكون عندكم اون باغاج في السيونس باش ما تحلوش في لا ريبونس. داكور. هنا بيوديفرسيتي كيف ما كاتبه لكم هنا، بيوديفرسيتي هي تنوع، شيلاج، بلوط في الليل، اوليفيي شجره زيتون. يعني الكلمات لي مون كلي الكليما المناخ،
لا ناتور دو سول طبيعة التربة، لا بريزونس دو لو وجود الماء، او بيان لا كونكورونس اونتر لي فيجيتو يعني المنافسة ما بين النباتات، لي توكسيك يعني السموم او المواد السامة. وهنا كنتوقف الى تسجيل اخر باذن الله. حاولوا تسجيل ان شاء الله القادم غادي يكون مهم جدا، حاولوا انكم تتبعوه. غادي نشوفوا فيه طريقة ديال الحساب ديال مجموعة من لي بارامتر تيل كو فريكونس التردد، كيفاش نحسب التردد، كيفاش نحسب لانديس دو فريكونس مع عامل التردد وانسي دو يعني في مجموعة يعني غالبا هذيك لا بارتي 100% كتحط في الفرد. اذا غنتوقف هنا الى الحلقة المقبلة باذن الله، اللي كيف ما قلت لكم غنشوف فيها الكيفية ديال الحساب ديال التردد ومعامل التردد وانسي دو سويت، يعني واحد الحصه اللي غتكون مهمه جدا. وحظ موفق لجميع التلاميذ. ولا عندكم شي تساؤل، اي تساؤل في اطار الدرس، حطوه ليا في التعاليق وغادي نجاوبكم عليه. والى اللقاء.